راقصة في ملهى الليل وقع في غرامها رئيس أكبر مدينة في أمريكا اللاتينية، فتزوجها وأورثها حكم البلاد من بعده لتصبح أول رئيسة للأرجنتين. وبينما عشقها الرئيس الأرجنتيني حد الموت، كرهها الأرجنتينيون حد الموت أيضا. وإن سألت أرجنتينيا عنها سيتبرأ من سنوات حكمها ويرفض الاعتراف بوجودها من الأصل. إيزابيلا بيرون، رئيسة لم يؤمن بها الشعب يوما. فقر وتشتت وتشرد. إيزابيلا هو الاسم الذي اختارته لنفسها، أما اسم ولادتها فهو ماريا إستيلا مارتينيز كاراتاس. ولدت في مقاطعة لاريوخا شمال غرب الأرجنتين في 4 فبراير عام 1931. قضت طفولتها في عائلة فقيرة كانت فيها ماريا البنت الصغرى، التي كبرت ودرست البيانو والرقص واللغة الفرنسية. وحال وضعها الاقتصادي الصعب دون إكمالها لتعليمها الرسمي، وما أن بلغت 14 من عمرها حتى تشاجرت مع والدها وتركت منزل عائلتها. وكان الرقص هو أكثر ما تتقنه تلك الشابة، فانضمت إلى فرقة للرقص تحت إدارة الموسيقار الكوبي جو هيرالد، وهنا غيرت اسمها فأصبحت إيزابيليتا غوميز. واحترفت الرقص مع تلك الفرقة التي كانت تجوب أنحاء أمريكا اللاتينية وتؤدي العروض في النوادي الليلية في فترة كانت الأرجنتين فيها تمر بحالة صعبة وغير مستقرة، وذلك بسبب انقلاب الجيش على الرئيس الأرجنتيني آنذاك خوان بيرون، الذي وجد نفسه منفيا في بنما عام 1955. والآن لنتحدث قليلا عن إخوان، لكن حان وقت الاشتراك وتفعيل زر الجرس. الراقصة التي اقتحمت حياة الرئيس. خوان بيرون كان قد تزوج مرتين في حياته، وتوفت زوجته الأولى أوريليا تيزون بعد زواج استمر 9 سنوات، وزوجته الثانية ماريا إيفا دوارتي التي عاش معها 8 سنوات، وكانت محبوبة الشعب الأرجنتيني حتى لقبوها بالقديسة، ورفضوا الاعتراف بزوجة لرئيسهم بعدها. في عيد الميلاد عام 1955 كان أول لقاء بين خوان بيرون وإيزابيلا في أحد الملاهي الليلية، حيث كانت تؤدي أحد العروض مع فرقتها ليفتن بها الرئيس من النظرة الأولى، وألمح بعد ذلك لإدارة مكتبه باختيارها كسكرتيرة له ليقع في غرامها كليا، وتنتشر أخبار قصة الحب بينهما التي توجها بالزواج في مدريد عام 1961، وكان أطول زواج في حياة الرئيس حيث استمر حتى وفاته. رئيسة الأوقات القذرة. عايشت إيزابيلا الرئيس في أصعب ظروفه، إذ حدث انقلاب في الجيش ضده، وظل منفيا حتى عام 1972 بعد الثورة المعروفة باسم ثورة ليبرتادور الأرجنتينية، التي حظرت على بيرون وحزبه دخول الأراضي الأرجنتينية. لكن الرئيس لم ييأس، وبمساعدة زوجته الجديدة وتشجيعها استطاع تجميع حركته السياسية وحشد الدعم، وعين إيزابيلا لتكون ممثلة له في المحادثات إلى الأرجنتين، حتى نجح في العودة إلى بلاده، وسعى مع زوجته إلى توطيد حكمه، وكانت معه خطوة بخطوة منذ تلك اللحظة، فأقاما علاقات في الأرجنتين مع كافة القطاعات، حتى عاد الرئيس للواجهة في الأرجنتين كشخصية تحظى بدعم شعبي كبير. لكنه كان قد بلغ 78 عاما من عمره ومصابا بمرض مزمن في قلبه، فعلم بدنو أجله وعين إيزابيلا نائبة له، وبالفعل توفي بعد فترة قصيرة، وأصبحت إيزابيلا بيرون بوفاته أول رئيسة للأرجنتين عام 1974. كانت الأرجنتين في تلك الفترة تعيش فترة مليئة بالمشاكل والعنف، واختارت الرئيسة الراقصة طريق العنف لتثبيت حكمها، فكانت تقتل أي شخص يعارضها، حتى أحصت لجنة حقوق الإنسان في الأرجنتين آنذاك 458 عملية اغتيال على يد منظمة تابعة للرئيسة أنشأتها إيزابيلا على طريقة منظمة الجيش السري الفرنسي، التي كانت تغتال وتعذب الجزائريين خلال حرب الجزائر التحريرية. وتميزت فترة حكم إيزابيلا بعدم الاستقرار،
وسميت تلك الفترة بسنوات الحرب القذرة، وكانت جزءا مما يسمى بالحرب القذرة التي عاشتها الأرجنتين. عامان فقط حكمت فيهما إيزابيلا الأرجنتين، حيث أطاح بحكمها انقلاب جديد في الجيش، وقضت في السجن بعد ذلك 5 سنوات حتى أطلق سراحها وغادرت البلاد إلى إسبانيا. وإلى اليوم بقي ذكر هذه المرأة سيئا في الأرجنتين، حتى أن كثيرين لا يعترفون بها كرئيسة لبلادهم أو حتى زوجة لرئيسهم، والتي وقفت ذات يوم أمام مجلسها الاستشاري ومساعديها وقادة جيشها موجهة كلامها لكل من يهاجم حكمها قائلة: لا داعي للمناقشة وإثارة الخلافات الجانبية، وليلزم كل منكم حدوده، وليعلم الجميع أن لهذه البلاد رئيسا واحدا هو أنا، ولا بد من أن تكون كلمتي هي المسموعة والمطاعة أولا وأخيرا.